السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواني أخواتي، les turfistes et mes amis les parieurs، تبارك الله عليكم. ليلة سعيدة بالنسبة للإخوان اللي باقيين سهرانين معنا، أيقونوي بالنسبة للناس اللي خداو راحتهم وغطوا في النوم. mes amis les turfistes، أتقدم بجزيل الشكر لكل متتبعي قناة فتح حسان وفتح حسان من المغرب الحبيب، وكذلك je passe mes salutations à tous les parieurs du monde qui voient et assistent à nos vidéos. Bon mes amis، غادي نهضروا على الكورسة ديالنا ديال لو 11. بالنسبة إلى رجعتو للفيديو غادي تلقاو بأن لا سيليكسيون كانت عندنا تري بون سيليكسيون. دوماج ما طاحش لنا الأوردر. لو بتي لوجيسيال ديالنا كالعادة تهلا فينا اليوم، عطانا 3 نيميرو، عطانا 5 و 6 و 3 و 3 توكار دار دوزيام. دونك لو لوجيسيال ديالنا تهلا في لي باريور اليوم. بالنسبة للفيديو اللي درنا ديال لا ديرنيير مينوت راكم شفتوه، وعاود قلنا في الفيديو الاخر اللي درنا بان لا ديرنيير مينوت اليوم ديالنا ديسكاليفيات في لاريفي اللي كانت هي النف، مي لو شوفال اللي عطينا معاها كان هو لو 5 الى غاني جا في الراس. وبالنسبة لا سيليكسيون اللي عطينا معاه اليوم اجتهدنا وزدنا لكم اون سيليكسيون مع لا ديرنيير مينوت ومع لو شوفال اكومبانيون، وكان فيها ديزوردر وكانوا فيها لي بونيس 4 لي بونيس 3 وكنهني كاع الاخوان ديالنا اللي ضربوا معنا لي زوردر ديال تشيلسي و لي زوردرات ديال الكيدي، سواء لي زابوني ديال الواتساب او لي زابوني ديالنا ديال الشهر ديال في اي بي، كنقول لهم الصحة والراحة. المهم هو انكم ما تخسروش تستغلوا هذا شوية، ولكن ما يخسر شيء. هذا هو الهدف ديالنا، يا نجيبو التعادل يا ندخلو شي شوية. بون غادي ننتقلو للكورسة ديالنا ديال غدا ان شاء الله، ديال لو 12 دو 2020 اللي غادا تكون في كان سير مير 1600 متر بي اس اف sur le sable. بون ميزامي، هاد الكورسة هادي مفتوحة على جميع الأبواب. من بعد البحث والدراسة وهذا جبرناها على أنها مفتوحة على جميع الأبواب. une course اللي هي difficile à déchiffrer, difficile à trouver une base solide, mais on a essayé de la déchiffrer par notre méthode، وغادي نتمناو اننا ان شاء الله نتوفقوا. عليه اون باس التحليل ديالنا ان شاء الله، وغادي نبداو بلو نيميرو 1. هذا لو نيميرو 1 سي ان هونغر دو 4 ان هونغر كما كنعرفو، هو واحد العود اللي هو مال كما كنقولو حنا بالدارجه المغربيه دقوه او صلحوه باش ميبقاش جينيتور.
دونك هاد لو هونغر دو 4 معمرو دار لو صابل ديال كان، مي a déjà réussi sur le sable في تيرانات أخرين. في أوتر بوديوم دار لو صابل وكان فيهم مزيان، وفي نفس المسافة اللي غادا تكون غدا نيت. عنده ان بون نيميرو دون لي ستال اللي هو لو نيميرو 9، سيتادير غادي يكون يخرج الوسط، يعني عنده افونتاج باش يشد الراس وراكب عليه سمية. دونك منقدروش نمشيو ضدو رغم انه عنده لوطو بوينت، منقدروش نمشيو ضدو وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. مي جو بونس ما نقدرش يغاني، يمكن دوزيام تروازيام، سي تري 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 بوسيبل. ميزامي لي تيفيس غادي ننتقلو لأنوتر شوفال اللي هو النيميرو 2 تا هو هونغر ديال 4. هاد العود هذا هو لو دوزيام كينتي ديالو. الكينتي الاول ديالو مدار فيه والو، جا طريزيام، جا هو رقم 13. اليوم عندو ان بون نيميرو في لي ستال، ديجا دار هاد المسافة في نفس التيران دون دي كورس ا كونديسيون، يعني كورس صغارين افيك اون فالور هانديكاب ديال 42. اليوم غادي غير ب40 دو فالور وراكب عليه بودو عفوا، كتعجبو الرملة. دونك تا هو مغاديش نقدرو نمشيو ضدو وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. و اتونسيون يقدر يخلق شي مفاجأة ويغاني. اتونسيون غادي نمشيو ميزامي لأنوتر شوفال اللي هو نيميرو 3، تا هو هونغر ديال 4، كتعجبو لو صابل، دو سير لو صابل. لو هيك ان سول هيك هو انه بيناليزيدو 3 كيلو. عنده اون بون كورد و ان بون نيميرو دون لي ستال. اتونسيون سيربريز بوسيبل، ونقدر ناخد لو ريسك وندخلو في لا سيليكسيون ديالي ونحطو كاتريام سانكيام بوركوا با. غادي نمشيو لأنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 4. هاد لو نيميرو 4 سي اون فيميل، كيما كنقولو دو 5 ans ريغوليير دون لونسومبل ديالها، يعني على العموم متميزة. مرة وحدة دارت رملة في كان في نفس المسافة، كورسة صغيرة في لو 18/2/2019، يعني تقريبا فهاد لابيريود هادي ديال العام اللي فات دارت تروازيام كومبيتيتيف. دونك غادي نديروها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي نمشيو ميزامي لأنوتر نيميرو، أنوتر شوفال كيما كنقولو هو لو نيميرو 5. هاد نيميرو 5 سي ان مال دو 4 ans، ذكر عندو 4 سنين. بدا لا كارير ديالو في لو صابل، n'a jamais fait لو صابل هكا. هو ديجا دار لو صابل، بدا لا كارير ديالو، بدا المسيرة ديالو بداها في الرملة، ولكن معمرو دار رملة في هاد التيرين هذا ديال كان. بيناليزي دو 2 كيلو. على ود لو سيكسي اللي دار مؤخرا. كنظن
هاد العود هاد الساكنة تحدى هاد الزيادة ديال 2 كيلو. ممكن يكون في لاريفي، مي غادي نحطوه في لا سيربريز، مغندخلوش في السيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو لأنوطر شوفال ميزاني هو لو نيميرو 6. هذا ستامال دو 4 تا هو ذكر عندو 4 سنين. ديجا دار المسافة في نفس التيران، مرة جا برومي ومرة جا كاتريام. لو هانديكابور دار معاه زوين، نقصلو 1 الكيلو في لافالور. وعندو واحد لافونتاج آخر، هو أنه تا الجوكي ديالو ناقص 2 كيلو. ومنساوش بأن هاد لو 6 هذا الجوك اللي اختارو يركب عليه، ماشي لونترينور اللي اختار الجوك. الجوك اختار يركب على هاد العود هذا. وكما كنعرفو أن كايون كيقلب عاوتاني على كرافاش دور، وعاد بيان سيتيي دون لي ستال عندو نيميرو 6، سيتادير خارج من الكوردا ديالو. منقدروش نمشيو للدور، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. و اتونسيون يخلق المفاجأة ويباني علاش لا، أو يكون في لا كومبينيزون غاليوت. دونك غادي يكون هذا أنا قلتلكم، غادي يقدر يكون في لا كومبينيزون غاليوت أو يكون اون تيت بوركوا با. دونك ميزامي غادي ننتقلو لأنوطر شوفال اللي هو رقم 7، ستان هوغر تا هو دو 4. هاد العود هذا راه ريغولي، كيتعجبولو الصابي 6/6. ديجا دار هاد المسافة وفي نفس التيران. دار فيها 12 بيان بلاسي دون لي ستال، خارج من لاكور ديالو 7. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. نتمناو انه يكون دون لي 3 بوركوا با. ميزامي كاينين دي زوتر شوفو اسيتوي، ولكن راه ميمكنش لنا باش غادي نلعبو كلشي. كيبقاو لنا لي شوا، كيبقاو لنا دي شوا. و كما كنقولو في الوقت اللي كنبداو نديرو دوك لو شوا نقدرو نصيبو ونقدرو نخيبو، لأن باش قلتلكم أنا في الأول الكورسة مفتوحة على جميع الأبواب وتقدر تكون فيها المفاجآت. لهذا غادي نمشيو ديريكتومون، غادي نقزو هاد اللي جايين من موراهم بحال داك ال8 تا هو خصو يتلعب. بحال بار اكزومبل 10 غادي يتلعب، لأن عاود زوين. وهداك 10 أنايا، داك 10 أنايا غادي واخا مغاديش نهضر لكم عليه بزاف، غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نغامر بداك العود هذاك وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي. بغينا غدا ان شاء الله نقلبو على شي شويه ديال الفلوس الا كتر ونستافدو كاملين. مي غادي نغامرو، باردون، مي غادي نغامرو كما قلنا. لأن هاد الكورسة هادي غادي تقدر تخلص، وإلا بقينا غادي في ديك لا لوجيك نقدرو منديرو والو. دونك من بعد الدراسة كما قلتو البحث، حاولنا ما أمكن أننا نلعبو لا لوجيك بطريقتنا حنايا،
و أون ميم طون نقلبو على الفلوس. راه كاين داك الويتي تلعاب، كاين داك 11 يطرش، كاين مي انايا من هادوك كاملين خديت 10 نحطو في لا سيليكسيون. من 10 كاين ان اوتر شوفال لي تا هو خصو يطرش، وهو داك لو نيميرو 12. هذا ما يرش بيه الدراري اللي كيلعبو الاكس كيغامرو شويه داك 12 يرشو به، لان تا هو يقدر. باش قلت لكم الكورسه مفتوحه، لان انا كنعطيكم غير معطيات وانتم كيبقى الاختيار ديالكم، لان كيما اون فان كونت كنبقاو دي برونوستيكور نقدرو نصيب او نقدرو ناخذ، مي كيبقاو لنا لي شوا، ودوك لي شوا كيبقاو ديالنا حنايا. داكشي علاش كنعطيكم هاد المعلومات وهاد المعطيات، باش اللي بغى مثلا يرش بيهم بحال داك لو دوز يرش بيه بنادم، بحال داك لويت يرش بيه بنادم، فهمتي. بون غادي نرجعو للكورسة ديالنا، وغادي نمشيو ديريكتومون للنيميرو 15. من لو 10 غنمشيو ديريكتومون للنيميرو 15. ولكن قبل ما نمشيو للنيميرو 15 غادي نرجع لنفس الموضوع اللي هضرت عليه دابا، هو انني عاوتاني خديت ان ريسك، واحد العود ما هضرتش لكم عليه. هو عنده رونطري وجا في لوبا ديالو طابلو تا هو، وراكب عليه ان جوكرونا لأغلبية كيضرب طوكار، عفوا راكب عليه هاملر. هذاك العود هذاك تا هو غادي ندخل لا سيربريز ديالي، وغادي ناخد ان ريسك. انا قلت لكم يا اما نتخلصوا غدا مزيان، يا اما ما غنديو حتى ريال، صافي باش نكونوا واضحين. غدا غادي نغامروا على الاخوان، غدا غادي نغامروا. اللي بغى يمشي معايا في المغامره انا كنقول لكم غدا غادي نغامروا. دونك لو 13 غادي ناخد لو ريسك لانه هو كوري مع دو، وغادي ناخدو وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي، يا اما نتبرعو يا اما مكاين والو. دابا غنرجع لكم لو ديرني شوفال اللي غادي يكون عندنا في لا سيليكسيون اللي هو لو نيميرو 15. هاد النيميرو 15 سيت اون فيميل نتوى ديال 4 سنين، كيعجبها الرملة. عندها اون بون فالور هانديكاب، جات في لوبا دو طابلو مالغري داك لو موفي نيميرو دو كورد اللي عندها موفي نيميرو دو كورد في ليستال. ياك غادا تمشي في ليكستيريور، ولكن حتى هي غادي ناخد لو ريسك، ما غندخلهاش لا سيليكسيون، مي غادي ندخلها بارمي لي سوربريز، غندخلها بارمي لي سوربريز باش ان شاء الله الاخوان لي زابوني ديالنا غادي نلوح عليهم من مور الاكس، غادي نلوح عليهم من مور الاكس، ربما دير المفاجأة. وانتم الاخوان اللي كتشوفوا معنا لا فيديو ممكن ديروها من مور الاكس نتوما بالصحة والراحة. بون ميزاني غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ولا لي نيميرو ديال اللوجيسيال ديالنا. قبل ما نبداو فيهم ان شاء الله كالعاده كنطلب منكم لي لايك الخوت باش تزيدو تشجعونا وتدعمونا، لان راه التشجيع ديالكم راه تكليف ماشي تشريف، لان كل ما شجعتونا كل ما زدنا القدام، الا وكتكتر المسؤوليه على العاتق ديالنا وكتقل لنا الكاهل ديالنا وكتحرجنا معاكم. وباش نحيدو الاحراج كنحاولو ما امكن نزيدو نتعمقو في البحث ديالنا وفي الدراسة ديالنا باش نخليوكم على خاطركم وباش نستافدو كاملين. ولهذا كنطلب منكم خوتي لايك، الله يجازيكم بخير، وكنقول لكم شاركوا القناة ديالنا مع لي زامي ديالكم سواء في تويتر او هذا. المهم نتوما الطريقة ديالكم وهما بدورهم عاوتاني يشاركوا القناة ديالنا مع الاخوان ديالهم باش تكون الا بغيتي تقول
واحد لا ديفيزيون لارج باش يتعرفوا عليها الناس، واللي اول مره غادي يشوف القناه ديالنا يبارك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنقول اي واحد زاد معنا جديد مرحبا بك في القناه ديال فتحي حسن عند فتحي حسن، ومرحبا بك عند لي زابوني اللي في القناه ديالنا، لان حنا كنتسموا عائله وحده، وفتحي حسن منكم واليكم، وحنا عائله وحده مكاينش الفرق بيناتنا. بون غادي ندوزو ميزامي ديريكتومون ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون ان شاء الله كالاتي. ها هي ديال لو 13 دو 2020 غادا تكون ان شاء الله كالاتي: 2 7 6 4 1 10 3 13. غتكون 2 7 6 4 1 10 3 13. أعيد: 1 en tête le 2 7 6 4 1 10 3 et 13. أعيد: 2 7 6 4 1 10 3 13. غادو ندوزو ميزامي لا سوربريز ديالنا اللي غادا تكون فيها 3 نيميرو باش قلت لكم غادي يطرشوا ان شاء الله، وهما كالاتي: 5 15 12 5 15 12. هادو ما تفرطوش فيهم، رشوا بهم اللور. اذا خدا بنادم شي باز من هنايا يرش بهم اللور، واللي كيلعب الطويل يحاول ما امكن انه يعود الترتيب ديال لا سيليكسيون بطريقته هو. ربما نكونوا حنا ما عندناش الاوردر ويطيح فيه هو، وكنتمناو يكون كلشي استفد ان شاء الله، وكلشي يكون بخير وعلى خير. بون ميزامي غادي ننتقلوا لو بتي لوجيسيال ديالنا كيف ما شفتوا البارح. ها هو كان عاطينا 11 5 6 3، جاب لنا منهم 3 5 6 3. انتيرسي اون ديزوردر. بالنسبه لغدا ان شاء الله عاطينا 1 2 4 7، عاطينا 1 2 4 و 7، عاطينا 1 2 4 7. بون شونس ميزامي، والله يوفقنا اللي فيه الخير، ونتمنوا اننا نكونوا وسيله وسبب لربحكم، ودعيو معنا والله يجيبها سمينه. وربما غدا تقدر تكون شي ديرنيير مينوت ومعها ربما شي شوفال اخر ما نقدروش نقول لكم بالضبط، او تقدر تكون شي مفاجاه اخرى. من هنا الغدا يرحم الله، وليدة سعيدة وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله، وتشجيعات الخوت ولي لايك. الله يحفظكم.